رب العالمين. اللهم إنا نسألك يا أرحم الراحمين أن تغفر لموتانا وموتى المسلمين، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اجعل خير أعمالنا آخرها، اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمها، واجعل خير أعمالنا آخرها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تكشف الكربات عن المسلمين، اللهم اكشف الكربات عن المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عن الإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك أنت الرؤوف الرحيم يا ذا الجلال والإكرام. نسألك أن ترحمنا وأن ترحم كل مسلم يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ هذه البلاد المباركة، احفظها من كيد الكائدين ومن شر الأشرار يا رب العالمين. اللهم ارفع عن فلسطين، اللهم ارفع عن فلسطين الكربات والشدائد يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم واكشف عن المسلمين الكربات والشدائد. اللهم وفق شباب المسلمين لما تحب وترضى. اللهم زوج شبابهم وزوج بناتهم يا رب العالمين. اللهم ارزقهم العفة والغنى والعفاف، إنك على كل شيء يا قدير يا رب العالمين. اللهم أعذنا وأعذ المسلمين من شياطين الإنس وشياطين الجن، إنك على كل شيء قدير. اللهم تقبل منا في هذه الليلة المباركة. اللهم يا ذا الجلال والإكرام وفق خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، ووفق ولي عهده لما تحب وترضى يا رب العالمين. واحفظ هذه البلاد يا رب العالمين، واحفظ بلاد المسلمين من كيد الكائدين ومن شر الأشرار، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا ذا الجلال والإكرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، إنك رحيم قدير على كل شيء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.